قال له بيتك كامل بس ما تدري بنفسك انت. قال له شلون؟ قال له النفس الطمع غر لها ورامتي وجزينا بلاد من قرب الاحباب. كان سايق تركتر من اهل سوريا يشتغل هنا بالخضرانية، فمسوي بيت مشتاق لهله، مسوي بيت عتابة وما قدران يكمله، فيقول بيها سيله للركايب من ورا مأت، من اهل وراي مأت، أسيله للركايب من ورا مأت، على اللي خلوا بكبدي ورا مأت. جاي على قهوة قايل لهم يا جماعة الخير أنا سويت لي بيت عتابة ومشتاق لأهلي، واليوم كم سنة مفارق أهلي بسوريا وأنا هنا بالعراق. فقالوا له ايش قلت؟ قال قلت أسيله للركايب من ورا مأت، على اللي خلوا بكبدي ورا مأت. قالوا له عندنا المرحوم ثامر الصحن ذهين وصب مال ملح وفهم. فقال له ايش قلت؟ قال له أسيله للركايب من ورا مأت، على اللي خلوا بكبدي ورا مأت. قال له بيتك كامل بس ما تدري بنفسك انت. قال له شلون؟ قال له النفس الطمع غر لها ورامتي وجزينا بلاد من قرب الاحباب. تجابك الطمع؟ يقول له اي والله جابنا الطمع، كان يعوف التركتر وينحر على اهله ويرجع. يعني ايش جايبني من قاعد انا ما ظل عندها اشتغل. اسيله للركايب من ورا مأت، على اللي خلوا بكبدي ورا مأت. النفس الطمع غر لها ورامته وجزينا بلاد من قرب الاحباب.